دوكا راك لازم تستنى، اش راك تستنى فيها؟ حب زعما وين عندك تثبت الوجود تاعك. انا العب اذا انا موجود. C'est un sujet هايل. السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من نهاية الاسبوع. اليوم راح نكملوا مع Super Mario World. دوك نشوفوا وين حبسنا البارح. Bon باش ما نكذبش عليكم راح لي sauvegarde، ما باليش علاش. Donc واش درت؟ عاود كلش، نحاول نفتح parce que داير نحس. Donc عاودت كاع les stages كيما لعبتهم الخطرة اللي فاتت، عاودت لحقت وين كنت لاحق الخطرة اللي فاتت. Donc نكملوا، كنا حابسين في هذا stage، نروحوا ندخلوا into the castle. تا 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 تا. هذه عي هذا أبا هذا يجيب القلب، هذا شفيت له. طمع طمع واش يدير طمع. فتو crème c'était facile، غير انا ما راقب. بصح شنو هي هذه الجهة واعرة شوية. دايما تعبك شحال من خطرة تكلخت لي تماك. هذا stage صامت parce que تقعد تستنى تشوفوا هذو les manœuvres اللي راهم يديروهم، صوالح يخرجوا يعاودوا يدخلوا. It's kind of a puzzle اللي لازم تحلو. وانا هذه العفسة اللي نكرهها في les jeux vidéo، c'est que you have to wait، لازم تستنى بزاف الوقت. Le mouvement تاع هذو les manœuvres يتبدلوا à chaque fois. I don't like that. It is very very boring. C'est pour ça ما نبغيهمش. نحب انايا طاك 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 طاك، حاجة خفيفة كيما يقول Jacksepticeye، speedy ski. Merde، نعاودو لهنا، لازم تعاودش تكلخ لنا. كما j'étais concentré على ال deuxième غلط في الاولى صح. This is so boring. This is so boring. انا نحب نلعب، نحب genre je bouge وعندي le choix، مش كيما دوكا راك لازم تستنى عشان تستنى فيها. حب زعما وين عندك تثبت الوجود تاعك. انا العب اذا انا موجود. C'est un sujet هايل تاع the French guy, the croissant guy، René Descartes. René Descartes ولا غير في هذيك c'est un truc يبان bidon. Je pense donc je suis، هذيك en latin cogito ergo sum، اللي هو انا افكر اذا انا موجود. Mais c'est un truc اللي ça va، c'est un truc اللي لو كان تخمم فيه وتشوف زعما وين منين جات الفكرة هذيك. C'est très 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 philosophique, c'est clair, mais c'est très humain ثانيك. ايا نكسبليكيوها علاه. لا René Descartes كان يشك في كلش، علاه؟ Parce que كان حاب يدير une méthode philosophique، une méthode de pensée les bases تاعها ils sont très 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 fiables. Genre كي يكونوا عندك الاسس تاعك دير فيهم confiance، ومن بعد كاع واش تبني عليهم. Merde، هذا اللي عيني في هذا stage، c'est que لازم دائما تعاود من الاول. المهم واش كنا نقولوا؟ Voilà، René Descartes كان حاب يدير les bases تاع la philosophie تاعو، des bases les solides genre صحاح، باش كي يبني من بعد موراه التخمام تاعو يجي كلش حاجة صحيحه. Parce que le truc classique اللي يقولوه cliché، c'est que يكون الساس تاعك عيان، كاع واش تبني ينضرب في ال zéro à un moment donné، parce que الساس تاعك عيان. Donc بدا يحوس على une méthode philosophique باش يخمم بها، c'est la نقولوا la meilleure méthode philosophique اللي يقدر يخمم بها، اللي اسمها دوكا la méthode cartésienne. واش بدا يحوس يعرف وشنو هما الصوالح اللي اكزيستيو صح، وشنو هما الصوالح اللي رانا sûrs منهم، رانا متاكدين منهم. ايا ديكارت بيخمم وشنو هو العفسة اللي رانا sûrs منها. Est-ce que je sais pas, est-ce que 2 plus 2 égale 4. ومن بعد بدا يتفلسف بزاف. Bon c'est un peu compliqué، ما نقدرش نكسبليكيها لكم سوا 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 كلش، parce que pour ne pas vous mentir même انا مانيش فاهمها مليح، زعما واحد ما يكذبش. Grosso modo l'idée تاعو وين الحق هو après quelques années تاع تخمام، الحق باللي لو كان تخمم شوية كان كل حاجة ديكورتيكيها كيما يلزم، genre à son état basique، ما تقدر تكون sûr من والو. N'importe quelle عفسه تقدر تشكك فيها. 2 plus 2 égale 4 تقدر تشكك فيها. شكون قال لك بلي égale 4؟ بالك كاين génie هكا démoniaque اللي قالنا بكري بلي 2 plus 2 égale 4 وحنا رانا مامنين. C'est absurde صح، that's the point، c'est que ما على بالناش، on peut pas en être sûr بلي ما كانش هذاك الجني. هذيك هي، c'est pour ça يقولوا له le doute systématique ولا le doute cartésien. هذا نسيت كيف يلعبوا له، هذا لازم تخبطو، هذا ما كان OK نقز عليك، لازم ندير له هكا. لازم نحكمو في الارض، ندابز معاهم نكملو l'idée تاعنا ياك. Voilà. Voilà، دوكا كيف حيديرها؟ ها برجلو direct، ريبها برجلو يا خويا. Martin Koopa Jr. of Castle 2 is now just a memory. The next area is the underground Vanilla Dome. شوف what traps await Mario in this new world. What will become of Princess Toadstool? نكملوا، واش كنا نقولوا؟ ايه، le doute systématique. Le doute systématique معناتها يشك في كلش، يحوز على الحقيقه زعما absolue، شنو هما الصوالح اللي صح حقيقيين. هذاك هو le doute تاعو. هذا 16 سنه ما تنكرهم. Donc واش كان يقول ديكارت؟ كان يقول لك نقدر نشك في كلش، n'importe quelle عفسه تقول لي عليها نشك فيها. Voilà، كيما قلت لكم قبيله، 2 plus 2 égale 4، on peut pas vraiment en être sûr. تقدر تقول باللي كاين الشيطان كلخلنا من بكري، قالنا باللي 2 plus 2 égale 4 وحنا نديرو عليه وقابلينها. C'est un consensus دوكا بلي 2 plus 2 égale 4، بصح ما تقدرش تكون sûr. C'est un peu abstrait comme théorie على كل حال، بصح لو كان تخمم فيها شويه تفيق بلي عنده الحق quand même. المهم عطى بزاف les exemples كيما هكا. نعطيكم exemple انا دوكا، par exemple كي راكم تشوفوا في هذا la vidéo نتوما تبان لكم بلي c'est normal، c'est évident que la vidéo ت exister، راكم حاكمين تليفون ولا l'ordinateur تاعكم وراكم تشوفوا فيها. بصح René Descartes ما يقول لك لا لا، بالك راك تنوم انت وين على بالك، mais بالك راك تنوم باللي راك تشوف هذه la vidéo، ما كانش منها، tu peux pas en être sûr. وانت من بعد دوكا تقول لي ايه بالك راني نوم صح، بصح مين ذاك تفيق بلي راك تنوم. من بعد انا نقول لك، نقدر نقول لك بلي ومين على بالك، بالك راك نايم بلي راك فايق بلي راك نايم، راك شايف، بالك نمت بلي راك فايق، بلي فقت روحك بلي راك نايم. C'est un peu absurde، c'est un peu abstrait، بصح ça tient la route. Donc Descartes قعد في ال déprise تاعو هذا pendant des années، قاعد يخمم على la vérité absolue، وراهم صوالح اللي راني sûr منهم بلي existiو في الدنيا هذه. ومن بعد ضربت له في راسو، قال لك انا نشك في كلش، ياك العفسه راهي ثماك. انا كي نشك في كلش ça veut dire راني نخمم، ما نقدرش نشك بلا ما نخمم، و puisque راني نخمم ça veut dire كاين واحد راه يخمم. ما نقدرش انا التخمام يجي من هكاك هكاك وبرك، لازم يخرج من نقولوا une entité، من الكائن حي. ايا ثماك خرج لك قال لك puisque راني نخمم سما انا ن exister. ثماك اللي خرجت انا اخمم، قلت لك انا اخمم، ثماك اللي خرجت انا افكر، اذا انا موجود. Je pense donc je suis، اللي هي cogito ergo sum en latin. هذه هي، voilà، résumé تها لكم en quelques minutes، mais c'est beaucoup plus compliqué que ça. Enfin, l'idée de base elle est noble كما يقولوا. L'idée de base، c'est que يلقى فلسفة ولا طريقة تفكير اللي elle est idéale بكلش. لازم واحد يكون vraiment vraiment honnête مع روحو باش يقدر ي ose يخمم هكاك. C'est un peu difficile parce que des fois تحب تامن واحد الصوالح في الدنيا هذه parce que ça serait cool لو كان يكونوا صح، شايف؟ Par exemple انت تقول بلي انا ناس ملاح، كل واحد فينا ماذا به هو يكون ناس ملاح، يكون quelqu'un de bien، quelqu'un اللي يقول في راسو بلي هو يعامل الناس مليح، يعرف يتعامل، يدير غير صوالح ملاح، بصح tu peux pas en être sûr. C'est ça، هنا وين تقدر ت utiliser le doute systématique هذا، le doute cartésien. كاين des fois صوالح عن بالك راك tu penses que على بالك بهم، بصح من بعد en fait تفيق باللي ما على بالك بوالو، تفيق باللي ما على بالك، بلي ما على بالك بوالو، كيما قال سقراط، اللي هي حكايه اخرى على كل حال. سقراط هيا نحكيها لكم، pourquoi pas، tant qu'on y est. سقراط بكري يحكوا عليه قبل ما يقولوا له suicider parce que تهضر بزاف، راح عند واحد الانسان ولا انسانه اللي يسموها l'oracle، مسمينها l'oracle. هذه l'oracle تعرف كلش ولا يعرف كلش. سقساها ولا سقساه، قال له شكون هو الانسان le plus sage في الدنيا باش شكون هو الانسان le plus sage في الدنيا باش نروح نسقسيه ونتعلم من عنده. سقراط كان يحوس يتعلم. دوكا l'oracle هذيك واش تقول له؟ قالت له انت هو الانسان le plus sage. قال لها كيف تمسخري بيا انا plus؟ C'est une arnaque هذه، تمسخري بيا. صار لها كيما هذيك ترى الصحه، تروح عنده تقول له شكون هو الانسان الشباب كاع، يقول لك تا bien sûr، باش تعطيه دراهم، c'est normal. هكاك بانت له سقراط. ومن بعد راح لدارو قعد يخمم، قال لك قالت لي بلي انا انسان le plus sage، بصح انا على بالي بلي ما نعرف والو كيما كاع الناس d'ailleurs، على بالي بلي كاين بزاف ما نعرفهمش، pratiquement ما نعرف والو. Donc علاه تقول لي بلي انا انت هو le plus sage؟ Je suis désolé، انا دايرها l'oracle المراه، ما باليش علاش. بكري يقولوا the oracle، شايفها؟ جاب لي ربي على جال Matrix، parce que في Matrix مره. Donc وين كنا؟ قرات راح لدارو، قال لك بلي انا ما نعرف والو. علاه؟ قالت لي انت تعرف كلش، انت هو le plus sage في الدنيا هذه. ومن بعد ثماك وين it hit him، ضربت له في راسو، قال لك صح، خرج ب conclusion بلي en fait حنا كاع ما نعرفوا والو. وقالت له انت le plus sage parce que هو justement على بالو بلي ما يعرف والو. ثماك خرجت هذيك تاع ما نعرف والو، انا نعرف حاجة واحدة برك، بلي ما نعرف والو. الفرونسي كيف يقولوا لها؟ اه shit، الفرونسي يقول لها je sais qu'une chose، je ne sais rien. voilà، هذه هي. bon، جاب ربي نكملو the ghost stories هادو ونروحو parce que j'ai vraiment des trucs à faire. وراني درت la vidéo هذه parce que راني داير وعد مع روحي باللي زعما انت مارق تحوس تاكلهم كاع ياك. درت وعد مع روحي باللي كل خميس نفيلمي فيديو ونبوبليها بالجمعة ولا بالسبت. راني pour le moment نبوبلي بالسبت، دائما ندير المونتاج بالجمعة ومن بعد ما نكملوش حتى الليل parce que نعجزلو. والله هي to be honest، هكا كي راني نلعب وراني نونجستري مليح ليا ومليح merde. كي راني نلعب وراني نونجستري ندير فيها بالعاني à vrai dire، parce que ça me permet باش نهضر ونخرج الافكار اللي عندي في راسي، ça dépend واش من فكرة راهي عندي، parce que justement j'ai du mal à faire ça. généralement quand je fais des vidéos نكتب un script يكون باين ونفيلميه ونتبع الكلام اللي كتبته، وهذه هي الدور، هذا ما كان. بصح دوكا هكا راني à l'improviste نخرج كلش. bon، bien sûr كندير المونتاج، شنو راني نخرج هكا من راسي. bien sûr راني نحصل، راني كاين صوالح ما نقعد نخمم لهم، بصح نتوما ما تشوفوهمش bien sûr. mais c'est pour moi personnellement، كي راني نهضر هكا ça me permet نوالف الهضره، نولي ما نتلعثمش بزاف الهضرة ونولي ما نتلعثمش بزاف في الهضرة ونولي نهضر plus couramment، ولي ما عنديش مشكل تاع ال public speaking، parce que c'est ça، parce que believe it or not، malgré que ما كنتش راني وحدي في la chambre دوكا، مقابلني غير التليفون راهو يفيلمي فيا، على بالي quelque part باللي راح يشوفوه شوية غاشي. هذه la vidéo راح يشوفوها شوية ناس، donc automatiquement بانيكي، انسان يبانيكي. شحال نكرههم هذو les stages تاع the ghosts، parce que généralement فيهم un puzzle merde، وانا je suis pas très très bien avec les puzzles. هنايا هنا ما نتفاهموش. donc انا فهمت exactement شنو لازم ندير. y a quelque part هذوك ال P هذوك اللي لازم نعبزهم باش ناكتيفي هذيك الباب. ايه هايديك. هايديك. voilà، bon، كملنا la vidéo تاع اليوم. j'espère que عجبتكم، j'espère que راكم ملاح. راهم يعيطوا لي نروحو نلعبوا les boules. هيا تهلاو، السلام عليكم.